السلام عليكم شيخ ايكونوميست، ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد ومن القناة ديالكم مباشرة من سونتر سيونس لاند بلاد العلوم. كنتمنى تكونوا بخير وغاديين في ليزيتود ديالكم مزيان. صراحة في هذا الفيديو تفكرت واحد النقطة مهمة بزاف وبغيت نهضر لكم عليها، اللي هي لي تيرم ايكونوميك، يعني المصطلحات الاقتصاديه اللي كتلقاوها في لي موديول ديالكم، وخاصه نطرقوا الجانب ديال الموديول ديال لا ميكرو ايكونومي. اللي كتعرفوا بان مثلا في ليتود ديال الكومبورتمون ديال الكونسوماتور كنلقاو لي ميناج، كنلقاو الريفوني. اون فيت الريفوني راه ايفيدون، ولكن الريفوني كيعطينا واحد البوفوار داشا. دونك حتى الريفوني راه عنده واحد الديفينيسيون ديالو، عنده واحد الريلاسيون ديالو مع البوفوار داشا. كيف ما قلنا كنلقاو لي ميناج، كنلقاو الريفوني، البوفوار داشا، كنلقاو لي بري د مارشي، كنلقاو الاكس اي شنو هما، كنلقاو les biens, par exemple, bien normaux, bien parfaitement substituables. Je crois وقيلا مع jusqu'à maintenant واش لحقتو لواحد لابارتي، ou bien واحد l'utile ديال الكالكول اللي هو TMS, le taux marginal de substitution. كنلقاو les utilités marginales, l'utilité totale، بزاف ديال هاد l'équilibre، بزاف ديال هاد لي تيرم ديال المصطلحات الاقتصاديه في الجانب ديال لا ميكرو ايكونومي. كتبرزتكم ومازال داير لكم واحد ليماج بيرشوب على هاد الموديول هذا، وبزاف ديال لي موديول اللي غنهضروا عليهم ان شاء الله. باغ اكزومبل نطرقوا المصطلح ديال الميناج. كنقصدوا الميناج هو واحد لاكتور ايكونوميك، يعني واحد لاجون ايكونومي، متدخل اقتصادي كاين في السيركوي ايكونوميك، في الدوره الاقتصاديه. الميناج هو واحد نخليوها مثلا، يمكن يكون باغ اكزومبل اسره، داكوغ، كدير واحد لا كونسوماسيون. ممكن يكون هذيك الاسره سا ديبون العدد ديال الافراد ديالها. ممكن يكون الميناج واحد لانديفيدو، ماشي بالضروري يكون اسره ولا فامي، داكوغ، ولكن ا كونديسيون هذا الميناج هذا اللي وسط لا سوسيتي، وسط المجتمع ديالنا، كيكون عنده واحد البوفوار داشا، داكوغ، اللي هي obligatoirement plus que zéro positif، يعني عنده واحد الريفوني ديالو. دونك هانتوما شفتوا دابا ذكرت البوفوار داشا ورجعت للريفوني، يعني عندهم غولاسيون، داكوغ. دونك كما قلنا لو ميناج هو واحد لاكتور ايكونوميك، داكوغ، عنده واحد البوفوار داشا، واحد الريفوني، داكوغ، qui a le pouvoir, d'accord, de demander des quantités quelconques. Ça dépend de x et de y, d'accord. Et par exemple chaque ménage عندهم واحد البوفوار داشا معين، واحد الريفوني معين، واللي من خلاله كنحصلوا على واحد لوتيليتي توتال، داكوغ، ديال هاد الميناج هذا، داكوغ. وكنلقاو لي ميناج عن ديفيرون ميناج، داكوغ، و ديستانغي dans une pays par exemple, dans un pays par exemple, pardon, في السيركوي ايكونوميك ديالنا، داكوغ. نتمنى تكونوا فهمتوني في هذه النقطه. يعني ما كنلقاو التوزيع، داكوغ، التوزيع ديال الكونسونطراسيون ديال لي ميناج، كنلقاوهم خصني نلقى لو تيرم، كنلقاوهم en parallèle مع البوفوار داشا ديالهم، ou bien la distinction ديالهم en fonction ديال البوفوار داشا ديالهم، bien ديال الريفوني ديالهم.
من تما كنديروا سيغمونطاسيون ديال هانتوما. انا درت واحد المصطلح اخر سيغمونطاسيون، يعني كنقسم لي ميناج ديالي سولون الريفوني ديالهم، يعني سولون ليوتيليتي توتال اللي غادي يحصلوا عليها ابري. داكوغ، يعني الميناج ديالي يعني واحد الوحده اقتصاديه، كنعتبر وحده اقتصاديه قادر انه يدير الدوموند ديال بيان اكس و واي. داكوغ، دونك مازال لينا بزاف ديال لي تيرم نهضروا عليهم في لي فيديو الجايين. هاد لي زيتاب هادو راه تقريبا دزناهم هنا في سونتر سيونس لاند، وبدينا الكوتي براتيك. داكوغ، وبدينا الكوتي ديال الديدكسيون ديال لي ريزولطا والكومونتير ديالهم والمعنى ديالهم. داكوغ، وبدينا كنديروا الترافاي. داكوغ، ديستانغي ليكزامان اللي راه ما بقاش ليه بزاف، راه واخا تشوفوا كاين لي ستوديون اللي دابا خصصت لهم هذا الفيديو هذا خصوصا المصطلحات الاقتصاديه الجديده عليهم. وبغيت ننبهكم بان راه لي زيكزامان راه ما بقاش لهم بزاف، واخا يبان لكم بان باقا غير 2 موا اي دمي ولا 2 موا، راه ما بقى والو. واصلا لا بريباراسيون يعني اللي كيكون كيحضر وكيدير لي كور سوتيان وكلشي راه خاصو او موان ان موا ديال لا بريباراسيون ليكزامان بلوس هذيك لا بريباراسيون اللي دار من الاول العام، يعني ابتداء من دابا من هذه اللحظه اللي انا كنهضر معكم فيها. دونك راه ما بقاش الوقت بزاف، وخاصكم يعني دون فاصون اورجونت انكم تبداو البريباراسيون من دابا. وراه مازال فاتحين الابواب ديالنا بالنسبه لي نوفو انسكريبسيون هنا في السونتر ديالنا. فاللي بغى يلتحق ومازال عنده الفرصه انه نبدا معاهم من الاول، يعني دي سيونس كونسونطري باش تلحقوا النيفو ديال اللي يبداو ان شاء الله، وباش تحصلوا على نقاط اللي هي طالعه، او مو انكم تفاليديو بنوت لا مونسيون يعني اسي بيان او موان بعدا. وكما كتعرفوا كل احتراماتي لي بروف ديال لا فاكولتي السويسي وبيان اكدال، راه لي زيكزامان ما كيتحطوا ساهلين، كيتحطوا صعاب. وان شاء الله راه غندير معكم كاع لي ميثود ديال لي بروف ديالكم كاملين سواء سويسي ولا اكدال. دونك ما عندكمش تخافوا من هذا الجانب ديال الميثود ديال كل بروف، يعني العبد لله كيدير كاع لي ميثود ديال لي بروف. دونك حتى هنا سال الفيديو ديالنا، وسمحوا لي غبرت عليكم شي ايامات، ومازال دوما ان شاء الله لي جورني سويفون. داكو ان شاء الله غنهضروا على نكملوا الهضره ديالنا على لي تيرم ايكونوميك وندوزوا الحوايج اخرى ان شاء الله. كان معكم نادر بروف ديكو سوتيان مباشره من السونتر سوتيان سيونس لاند. مرحبا بكم encore une fois. كاع المعلومات ديالنا راه تلقاوهم في البواط ديسكريبسيون. لو ترافاي كي في لا ديفيرونس. السلام عليكم.